خوتي خواتاتي، تحية لكم كبيرة بزاف. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد. ما تنساونيش اخوتي من اللايكات، التعاليق ديالكم. الله يحفظكم ليا ويخليكم ليا يا ربي. دعموا معايا هاد القناة، الله يجازيكم بخير وبألف ألف ألف خير يا ربي. شكرا لكم، شكرا للناس الجداد اللي دخلوا عندي جدادين، مرحبا وألف مرحبا، شكرا لكم بزاف بزاف. ايوا خوتي، هنا ندخلوا في الموضوع ديالنا. بعدا اولا على سلامة امي نعيمه، على وليدها اللي رجع ليها، على سلامتها. وكنقولوا له تنت اخويا على سلامتك، وكنقول لها امي نعيمه الله يشافيك من الخلعة، الله يشافيك. اليوم كانت في الطبيب، الله يشافيك ويعافيك، وكنتمناوها ما تعاودش مرة اخرى، والله يهديه، الله يهديه. الولد عنده حلم يمشي على برا. وانا قلت لكم في الفيديو ديال البارح، راه فاش كيديروا داك الاحلام في راسهم والله تعياي ما تنصحي، تعياي ما تهضري، الله يهديه. وكنتمناو من هادي كما كيقولوا من هادي والتوبة، ما يعاودهاش، ما يعاودش يخلع الام ديالو، يخلع العائلة ديالو، ويخلع المغاربة كاملين. صراحة كلشي كان كيقول هلا يجعلها تكون بصح، وكنتمناو الله يوفقو صراحة، الله يسهل عليه ويوفقو ويحقق له ربي الاحلام ديالو. علاش لا، شاب وكيحلم، الله يحقق له احلامه والله يسهل عليه. دري زوين ودرويش وظريف، هادشي اللي كاين. الله يحقق له احلامه، ربي كبير. الله خوتي، لا ربي كبير، خصو غير يكون صبار، لا هو ولا غيره، خص غير الصبر، ولا مكتبه لك شي حاجة توصل ليها. بالنسبة انا كنقول لك اخويا اسامة، الا مكتبه لك اوروبا غتمشي ليها، الا ما مكتبه لكش راه واخا تكون بطريقة قانونية راك ما تمشيش. الله يسهل عليك والله يجيب لك اللي فيها الخير وما تعاودهاش مرة اخرى. بالنسبة للناس اللي كيقولوا كتكذب كتمثل، حنا ما سوقناش، حنا كنحكموا على داكشي اللي كيبان لنا. على الفيديوهات قالت ولدي مشى لي، كلشي تخلع، كلشي والامهات، اغلبية الامهات اللي تخلعوا وبقى فيهم، اللي مجربين الكبده، اللي مجربين الكبده. وبالنسبة ليها هي عندها وليد واحد، هلا يوريها شي فيه، والله يخليه لها والله يحفظو لها. الله حتى تشوف وليداتو ان شاء الله ومستقبله. والموت راها كنا ليها، الموت ليها ليها، ولكن الانسان كله باش مكتاب له يموت بعدا، ولكن لا اله الا الله. اما بزاف اللي هاجمين عليها كتكذبي كتكذبي كتمثلي. شوف اخوتي، حنا كنقولوا داكشي اللي كيخرجنا من القلب. حنا داك السيدة كنبغيوها لله في سبيل الله، حبا في الله. كتكذب ولا ما كتكذبش هي اللي كتحمل مسؤوليتها، هي اللي كتحمل المسؤولية ديالها. اما حنايا المغاربة كلهم امهات، رجال وعيالات، كلشي متعاطف معاها على حساب وليدها، رجع ليها على سلامته، والله يخليها لولدها والله يخلي لها ولدها. اخوتي الكبده راه ماشي سهلة، ماشي سهلة، اللي مجرب الكبده هو اللي راه عارف. وبالنسبة لهاد القضية ديال الحريق راه ماشي غير هو، بزاف الشباب اللي عندهم هاد الفكرة هادي، الله يهديهم والله يبدل لهم داك الافكار ديال الحريق، يبدلوا لهم ربي بما احسن. والله الله يسهل عليهم ويجلسوا ببلادهم ويخدموا ببلادهم. ولا جاب الله شي مشيه هكا قانونية، مشيه مزيانه ما فيها لا خطورة لا والو، علاش لا؟ الانسان ما فيها باس. ولكن مشيه الحريق خوتي، الحريق حتى واحد ما كيسجع على الحريق. واش غنقول لكم، كلمة الحريق غير سميتها كتخلع. ماشي تعرفي ولدك راه ماشي بطريقة حارق. الله يهديهم والله يسهل عليهم اللي في نيتو شي حاجة. كما قلت لكم اخوتي، اللي في نيتو شي حاجة الله يوفقه والله يسهل عليه. انا تيقتها 100% صراحة، لحقاش انا داك الحالة ديالها ولدها الحريق اوروبا غنمشي خصني نمشي، يعني عشتها كما قلت لكم مع الاخ ديالي لدرجة كان غير كيتعطل كنقولوا صافي دارها، يعني غير كيتعطل كنقولوا صافي راه دارها، لحقاش كيقول لك انا خاصني نمشي اوروبا اوروبا اوروبا. ويعني شتي فاش يكون عندك شي واحد مهوس بهاد اوروبا والمشيان وما كتشوفي ما كاينه حتى شي طريقه، يعني هو كيشوف طريقه وحده هي الحريق وما كنشجعو حتى شي واحد على الحريق، راه ما كتنعسي في خاطرك، ما كتجلسي في خاطرك، ما كتاكلي في خاطرك، غير كيتعطل كتقولي راه دارها. هادشي علاش انا ما نكذبش عليكم تيقتها من قلبي وحسيت بيها من القلب ديالي. الله يسهل عليه، علاش لا، الله يسهل عليه الا مكتبه له شي مشيه قانونية، الله يجعل ربي يسهل عليه ويمشي لاوروبا ويخدم على راسو، يسهل عليه في داك اوروبا ويخدم على راسو، علاش لا. ولكن الطريقة غير قانونية ما صالحه لا ليه لا لوالديه لا حتى شي حاجة، يعني لا ليه لا لعائلته. الله يسهل على الجميع. ولكن اليوم فرحنا له ملي شناه مع مينتو والناس اللي هاجمين عليها، وهي راه في الطبيب كما شفتوا كاملين بيكم، راه دارت اللايفات ديالها من الطبيب. السيدة راه مريضه خوتي، فيها السكر، فيها جميع الامراض والفقايص، وكتنوض من هادي كطيح في هادي، لا اله الا الله. داك السيدة راها كتصبر بزاف، والله يعطيها الصبر ويزيدها في الصبر والله العظيم. الناس اللي كيبركوا عليها ويضغطوا عليها كتكذبي كتكذبي خوتي، كله كيتحاسب على نفسه، يعني الا كذبات ولا هذا راه هي اللي كتحمل مسؤوليتها، وهي اللي غتحاسب. يعني الانسان بلا عليه بداك السبان وداك التعاليق السلبية وداك الشيء ما كاينلاش. واللي ما شافش بعينه يقول العلم الله، العلم لله. باش عرفتو نتوما ما كانش في طنجة، وباش عرفتوه نتوما ما دارش داك الشيء كامل اللي داك القلبه اللي ناضت عليه كاملة ماشي بصح، باش عرفتو. انسان يقول الله اعلم، الله اللي عالم، ويقول كلمة زوينة وصافي، هادشي اللي كاين. ما كاينلاش داك السبان وداك المعيور، وكاين اللي كيدعي فيها، وكاين اللي كيزرع كيزرع داك الحقد وداك الكره ما بين الولد وامه، ما مهلياش فيك، ما كتعطيش، ما كديرلوش، ولو هو يكون ما عنده حتى مشكل يرجع عنده مشكل مع امه، يكون ما عنده حتى شي مشكل مع الام ديالو يرجع عنده مشكل مع الام ديالو، بداك التعاليق وداك وعباد الله نايضه ما كتهلاش فيه، ما كتعطيش، ما كديرلوش، ما كتصنعش. علاش اخوتي عليكم هادشي كامل؟ لاش الانسان يقول الله يهديه؟ الشباب اليوم هما هادوك، يعني كلهم عندهم داك الافكار كاملين. اتقولوا ما عندوش صنعه، ما خدامش. انا اخويا اللي كنهضر لكم عليه عنده صنعته بالتكوين والصنعه في يده والخدمة موجودة غير قريبه له، هو ما خصوش يخدم هنا، خصو يمشي. وجاب له الله contrat ومشى. وكنتمناو يعني هاد الوقت اللي غيدوزو يكون شبع وقنع ويرجع لبلادو ويخدم حدا والديه وحدا العائلة ديالو، حسن ليه. ولكن باش كتقولوا لها ديري التكوين، نعطيه، ديري له، فعلي له، شو اخوتي اللي داير في راسو واحد شي حاجة دايرها في عقله وحاطه في بالو، راه خصو داك الحاجة اللي باغي هو. ما تقولوش راه ما عندوش الصنعة ولا ما دير له تكوين ولا راه والو، داير في بالو واحد الحاجة خصو يوصل ليها. والله يوفقو، الله يسهل عليه، دعيو معاه الله يسهل عليه. ما كاينلاش كدعيو في فمو وتزرعوا داك السم وداك الحقد وداك الكره ما بين الام وولدها وما بين الولد وامو. لا خوتي، والله يهديكم، الله يهدي الجميع. وهادشي اللي كاين. العواشر هادي الانسان يدخل بخيط ابيض، يقول شي هضره زوينة او لا يسكت، واللي ما شايفش يقول العلم الله، العلم لله، واللي ما عارفش يقول العلم لله. والله يهدي الجميع، والله يوفقك اخويا اسامه، والله يسهل عليك وعلى سلامتك مرة اخرى، والسلام عليكم.